check 1 2 3. السلام عليكم، حياكم الله. اليوم بنسوي سينامون رولز او سينابون. اول شيء بنسويه ان احنا بنشتغل على الدو. اول ستيب انه لازم شو يقولون طريقه اسمها بلومينج اليست. بنحتاج كوبين من الحليب، وبنحتاج باتر، وبنحتاج dry active yeast. ف 2 cups of milk. بعد نحتاج بنحتاج sugar. بعدين بنحتاج melted butter. نحتاج half a cup. خلينا نشوف. half cup butter in 2 grams. نحتاج 113 جرام باتر. حاليا عندنا 100 وبقيها 13 جرام. 20 second increments بنحطهم في الميكروويف عشان شو يصير، عشان ما يصير شيء. ونشوف لحين كلش ما ذوب. بنتم نسوي 20 ثانية 20 ثانية 20 ثانية لين ما يذوب. ومكست ونتأكد ان كل شيء قاعد يندمج مع بعض، وان احنا قاعدين نخلط والشكر يذوب قاعد ولا لا. لازم كل هاي الاشياء تصير قبل لا نضيف عليهم dry active yeast. 2.25 teaspoons من الاكتيف yeast. وبعدين نخلط ونخليه في مكان شويه حار او وورم، خلينا نقول، يعني انا بحطه داخل الميكروويف من غير لا اشغل الميكروويف حق تقريبا كذي 10 دقائق تقريبا. 15 minutes later. لما نطالع اليست مالنا شوي كنا الايف، ما راح يبين عندكم، بس انه في كذي نوع البارتيكلز طالعين. الحين صارت 10 دقائق تكنيك، يعني قبل المايك. 4 cups of flour اللي احنا بنزيدها على اليست. إذا وصلنا مرحلة احنا مستانسين منها which we are، نبي احنا نغطيه ونخليه لمدة ساعة لما يكون شكله كذي، ونغطيه نحطه بعد في مكان شوي دافي، نحطه فوقه ونشوفكم عقب ساعة. أتغشمر. هاي الوقت أنا أحب أستخدمه إن أنا أسوي فيه الفيلينج. بنحتاج سينامون، softened butter، وبنحتاج شي بعد براون شوجر، سينامون، والباتر راح نبيبه. خلينا ندوب الباتر أول شيء. هذه عورتي. تروح الجيم عزيز. انا بضيف الحين شويه سينامون سبايس يعني اكثر، لان احس وشويه شكر اكثر مو باتر. لنا وقت ان احنا نسوي الايسنج. نحتاج 22 جرام من الباتر. كريم تشيز نحتاج 100 كم. الحين حطينا الكريم تشيز وحطينا الباتر. الحين 4 ملاعق من الحليب. 1 تيسبون. كنا الملة اللي قاعد استخدمها صغيرة. ما احب ان انا ابدل من ملة لملة، لان في وايد اشياء نخسرها لما نروح من ملة لملة، بس ساعات نكون بعد مضطرين. ميك شور ان نخلط كل شيء
وكل شيء يندمج قبل لا احنا نضيف على الخلطة الشكر. أول شي بنضيف هاف كب وبعدين بنضيف هاف كب ثاني. الايسنج باين ولا لا؟ الايسنج ريدي. باقي ننظر من الدو. لا تلفوني جي وسخ. ننظره 37 دقيقة. نحتاج 37 دقيقة. رجعنا لكم. صار وقت الدو. بنضيف 1 كب فلاور زيادة وبنضيف بعد البيكنج سودا وشوية ملح. 1 تي سبون. Yeah. 2 teaspoons of salt. طبعا هاي ما بيسوي الدو مالح، بس النوع اللي يطلع الفليفرز اللي اوريدي موجودين في الدو مالنا. I'm happy with it. خلنا نصورها عشان تشوفون. شوي شوي we stretch it out بأصابعنا. نحاول شوي شوي we stretch it out كذي لين الشيب المناسب اللي احنا نطمح يوصل له. ناخذ الرولينج بين بعدين ونرقع لين ما نحصل الشيب اللي احنا نبيه. I'm happy with the shape. أتمنى تكونوا تشوفونه. الحين بنبتدي إن إحنا نحط عليه الفيلينج. Alright. كذي خلصنا. how we start rolling. عشان نقص the perfect cinnamon roll نحتاج فلوس. طبعا هاي كلها بحطها في الفرن باكر، بس بخلي 2 حقي انا وامي بناكلها. يصير the perfect shape. the perfect shape. هذه مالتي مالت امي. واو اطلع من كذي. صاروا كبار. خلصنا packed everything. الحين اللي بنسويهم اليوم لازم نخليهم proofing حق تقريبا 35 إلى 45 دقيقة. 35 minutes later خلاص تعبت. نبي نحطهم في الفرن ونحط عليهم شوي نبي نحطهم في الفرن ونحط عليهم شوية جليس وناكل. الحين بنخليهم يبردون شوي قبل أن نحط عليهم الايسينج. لذيذ. I'm so proud. وايد عجبيني الصندوق هذه. لذيذ بدرية. لذيذ. استمتعنا معاكم. لايك شير سبسكرايب كومنت كل هالامور وايد لذيذ. انصحكم تجربونه. بحط بعد لينك حق الوصفه اللي تابعتها. It's very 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 very